Every night I wait. Paradise, paradise seems so far away. Still I try to buy myself some time to get me to that place. All I want, all I want, all I want is you. Staying up till we. ها واحد صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير في احسن الاحوال يا ربي. اليوم نهار جديد وفيديو جديد كما ولفناكم، اي حاجة كنديروها كنبارطاجيوها معاكم. واكيد اليوم جينا باش نتقداو سلو. ايوا راكم عارفين رمضان على الابواب، ان شاء الله الله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي، وباش ما تمنيتو. اي واحد كيتمنى في حاجة في الدنيا الله يسهل عليه يا ربي، والله يسهل علينا جميعا ان شاء الله، والله يعطينا هذا الشيء على قد النفع يا ربي يا ربي. ايوا المهم حنا راه هنايا كنا جايين، وريتكم شي لقطات من القيصريه باقا خاوية حيت جينا الصباح. ايوا جينا عند هاد السيد عطار كيبيع هادشي ديال السلو، هادشي كاين في جوهره في سيدي مومن. ايوا من طبيعة الحال جينا نتقداو عنده، حيت الصراحة كل عام كنجيو عنده وعنده داكشي نقي وزوين. وكما كتشوفوا معنا هنا راه كنتقداو، كنعزلوا مع ريوسنا ها الجنجلان ها الكاوكاو ها العسل ها. المهم ضروري نبارطاجيو معاكم اش خدينا. وهادي التومه تبارك الله راه غالية بزاف، كاين اللي ما داير شي 70 درهم الكيلو. ايوا نتوما كتشوفوا الاجواء كيفاش دايرة، كاين البرد البرد البرد، واحد العاصفة ما نقول لكم عليها. والحمد لله على كل حال، الله يعطينا يا ربي هاد الشيء على قد النفع. ايوا وهنايا جينا انا والوالد والوالدة ضروري باش نتقداو سلو، وراكم عارفين رمضان كاع الناس كتجي تاخذ شوية الباروك، وبنادم راكم عارفين كل واحد كياخذ على قد جهدو، الله يسهل على كل شيء. وهنايا راه حنا جالسين خدامين، الوالدة راه خدامه مضاربة مع العطار، تنقص عليا ما تنقص عليا. والجنجلان. ايوا الحمد لله، اش غنديرو؟ المهم ضروري من راكم عارفين لما قلناش ديك نقص ما نتسموش من غير ضروري ديك نقص عليا، راك زدتي عليا، نقص عليا شوية، نقص عليا هادي، نقص عليا درهم. ايوا الحمد لله. المهم الاجواء راه حنا كنعيشوا فيها. ايوا هانتوما تبارك الله الحانوت عنده راه فيها كلشي اللي بغيتو، فيها التمر، فيها اللي بغيتو تبارك الله، الخير عنده راه موجود. ايوا والمهم كنحاول نبارطاجي معاكم شي حاجة، انا ما زعماش نصور عنده بزاف الصراحة. ايوا داكشي علاش انايا دابا كنحاول نوريكم ماشي لقطات من الفيديو. ايوا هانتوما زريعه الكتان. ايوا الحمد لله الخير موجود هاد العام تبارك الله، زعما ما نقولش لكم الخير موجود الحمد لله يا ربي. ما خديتيش من هاد الكاوكاو؟ هذا شحال حسبونا؟ 700 كيلو. والحمص ما سولتيش شحال؟ لا حمص هذا عندنا حمص كاين. شريناه. هانتوما تبارك الله التمور ها موجودين. هادي بذور الشيا اللي بغيتوها تبارك الله راه موجودة عندهم. ها حانوت شحال هادي؟ عامر. شحال هادي؟ شباب ها هادي شحال هادي؟ ايوا كما كتشوفوا معنا هذه هي الماكينة اللي كيطحنوا فيها العطريه. هادي هانتوما اللي بغى يطحن العطريه راه كيطحنها حتى هيايا. هانتوما كما كتشوفوا هذه الماكينة كيطحنوا فيها هما العطريه، وعاد الماكينة الاخرى اللي كيطحنوا فيها السلو هي هذه. هانت هذه اللي كيطحنوا فيها السلو وداكشي. ايوا. البرد هنايا، يا البرد. مساكن عياو ما يديروا ما يغطيو، ولكن البرد كان مجهد. وانتم شوفوا معنا الجبابن، جينا هنايا هانتوما الجبيبنات اللي بغى يتقدى الطبيصلات والجبيبنات. حنا الصراحة ما خدينا عنده والو، ايوا اللي بغى ياخذ طلامط هانتوما كنبارطاجي معاكم. هذه جوهره بالضبط، الزنقة ديال جوهره. هانتوما كما كتشوفوا الحلاوي، الشبابك راه بداو يوجدوا، هاي والبسطيلات. بارطاجيت معاكم مع شي حاجة قليله وصافي. الصراحة بغيت باش نتوما تعيشوا معنا هاد الاجواء. شوفوا البرد كي داير، شوفوا تبارك الله. ايوا المهم هنايا هادي الساحة اللي كيبركوا فيها النقاشات في جوهره، هو راه حداها نيت هاد العطار قريب لها. ايوا المهم هنا تقدينا وهنا كنا غاديين راجعين للدار اكيد. ايوا المهم الصراحة شاركنا معكم غير التقديه ديال السلو في هذا الفيديو، وان شاء الله ملي غادي نبداو نقيوه ونصايبوه ونطحنوه عنده غادي ان شاء الله نبارطاجي معاكم. هنايا هاد الاقامات راه مازال كاع ما تباعوا في الطريق جوهره نيت، الصراحة واعرين. حنا جينا للدار بغينا نشاركوا معكم المشتريات ديالنا. ها انتم شرينا الكاوكاو ها هو شوف، وهذا الجنجلان كما كتشوفوا ها هو زوين. خدينا الجنجلان ديال بني ملال زوين، قال لنا بلا ما تاخذوا ديال مصر حيت كينشف، هو اصلا ما فيش الزيت بزاف، لا ما تاخذوا ديال بني ملال زوين. هادشي باش نصحنا. هو ها نتوما كما كتشوفوا معنا هادي خدينا سيدي النافع وزريعة الكتان. هانتوما شوف، وخدينا هذا حتى هو هنا، وهذا خدينا منه مع شوية شوية الصراحة، قعقله وبسيبيسه تا هما. هانتوما حيت ما بغيناش ندوخو في رمضان، فهمتوا؟ هانتوما هادشي نوري لكم. هانتوما هاي هادشي كيدوخ شوية، هادشي علاش ما كثرناش منه ما نكذبش عليكم. خدينا العسل حتى هو، قال لنا خذوا هاد الماركة زوينة ديال ريتاج. ايوا والثومه الثومه حتى هي ولات غالية 1400 الكيلو يا البنات. وخدينا اللوز هو شوف ها اللوز، وهنا التمر هذا خدا الوالد عزيز عليه كيبغي ياخذ. ها نشوف ها هو التمر اللي كياخذ. المهم هادو هما المشتريات ديالنا اللي جبنا من ال marché. تقدينا من عند واحد العطار، الصراحة داك العطار ديما كنتقداو عنده، ما نكذبوش على الله، عنده السلعة نقية وزوينه ما نكذبوش على الله. ايوا صافي، وهنايا الجنجلان. المهم هادي هي التقديه ديالنا. ايوا المهم نتوما ما تنساوناش من لايكات كومونتيرات وتابوناو معنا. هذه تقديه ديال السلو، ان شاء الله غادي نبدا نقي الجنجلان وداك الشيء ونشارك معكم ان شاء الله الفيديو ديال السلو حتى هوايا، نوريكم واحد الطريقة. الصراحة كنا حنا كنديروه، ولكن بعد وراو لينا الناس ولينا حتى حنا معتمدة عندنا كنديروها كل رمضان. ايوا المهم هذا هو ال vlog ديال مشتريات سلو. ايوا المهم لو كنتي تا او انتي كتشوف اول مرة الفيديو ديالنا، ما تنساش معاك like commentaire تابونا معنا وخلي معاك شي كلمة زوينة في حقنا، وشكرا لكم شكرا من القلب. يلا بقى لنا غير نقولوا لكم السلام عليكم.